السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم، أزول، تحية كل شعب جزائري داخل وخارج الوطن. خاوتي، كما وعدناكم، اليوم درت لكم فيديو حول سفرياتي في أدغال إفريقيا، واليوم درنا لكم كينيا. كينيا من أحسن الدول الإفريقية خاصة في السياحة، دولة سياحية بامتياز، وخاصة الفيديو اللي غادي تشوفوه في البداية مع الشعب الماساي في قرية، الشعب اللي عايش naturel كما نقولوا، عايش طبيعي. وغادي تشوفوا السفاري مع الحيوانات تاع الأسود، تاع النمر، تاع كلش. تفضلوا شوفوا الفيديو. صباح الخير علي، وين رايحين خويا؟ صباح الخير، ان شاء الله يا ربي غادي نروحوا سفاري. Grand Parc Tsavo تاع هو الكبير في l'Afrique. Tsavo اخونا رشيد. Thank you Algeria. Algeria. Thank you رشيد دينا ال parc. 1 2 3 viva l'Algérie. صباح الخير، رايحين نروحوا ال parc Tsavo East National Park. نقعدوا يومين، غادي نباتوا في l'hôtel في وسط ال parc، كلشي يومين tout compris 180 euros. Ça va الحمد لله، مليحة الحمد لله. Parce que قال لك حنا عندنا دعوة الخير، انا وحدنا، ما معنا حتى واحد، انا قاعدين ال terrain وحدنا. Voilà الحمد لله يا ربي، ان شاء الله ديما رانا فرحانين الحمد لله. خاطر راه السمش السميشه راهي مليحة، كانت معيمه اليوم الحمد لله. الحمد لله، وان شاء الله ربي بغانا، وان شاء الله كما سمعنا ثاني تربح باش كلشي يفوت غاية. Viva l'Algérie. Ne touche pas, touche pas, non. Ne me touche pas. Hey. Voilà, salut, salam, c'est Ali. Voilà, on est dans un village typiquement Massaï. Et voilà, ça c'est les enfants, ça c'est la maman, hein, je vous présente. Massaï, hein, bravo. Voilà, hein, ça c'est la maman de tout le village, hein, bien sûr, ça c'est ses enfants, à elle. Voilà. Hein, vous pouvez nous, Algérie, Canada. Algérie. Voilà. Soudaï. Alors, la cuisine. Ici, montrez-nous ce que vous mangez. Voilà, c'est ici. Donc, comme vous voyez, hein, voilà. Ils mangent ici, hein. Là ils font un petit feu, là il est midi, je sais pas qu'est-ce qu'ils nous préparent pour manger, une surprise, elle nous prépare une surprise bien sûr. Ça c'est son petit. Ouais, salut, hola, salam alaikum. Voilà, allez, et là on s'apprête à partir bien sûr, voir. Ouais. Yes. Ça c'est salam. D'abord, ça c'est la grand-mère. Ça c'est la grand-mère. Il faut la respecter. C'est elle qui décide. C'est pas le monsieur, c'est la femme ici. Hein? Voilà. Hein? Sleep there. Ah, you sleep there. Yeah. Mboa. Mboa. Dog. Ah, dog. Dog. Masai tukole Kuchi. Kuchi. Voilà Kuchi. Hein? Voilà Kuchi, ce qui veut dire en Masai chien. Voilà. Hein? Kuchi. Ça c'est la tribu t'as les hommes. Hein, wahadhom. Vous voyez? Voilà. Magnifique. Là on va rester ici peut-être 3 semaines. Hein? Voilà, ça c'est les enfants aussi. Hein? Rien à voir avec l'Algérie ou le Canada bien sûr. Hein? Voilà, là ils font la vache. Amo! Hein? Voilà. C'est très bon. Yes, yes! Voilà. C'est magnifique. Alhamdoulilah. Là maintenant ils vont nous montrer bien sûr avec le chef, le jeune chef de tribu, c'est lui. Where are we going now? D'accord. Maintenant il va nous montrer comment on va préparer le manger et comment on va allumer le feu. Donc voilà, à tout à l'heure. السلام عليكم خوتي، رانا في parc تاع تسافو. تسافو هذا parc هو تاع في l'hôtel، l'hôtel جاي في وسط ال parc 5 étoiles. نضرب ليلة نضربو يومين هنايا ياه بصح قلت الخير à fond كاع. هادو الفيل، شوف الفيل، انا مع الفيل غادي نرقدو مع الفيل، راهم جاو يشربو يدوشو الافيال les éléphants ها حاجة تيتانيك كاع الله يبارك. رانا وحدنا هاد الايام ال tourisme ما كانش parce que les vacances ما كانش، رانا قاعدينها. مستر مع مستر علي. مستر والي. علي fitness تاع كناستي، تعرفوا هذا؟ مستر واغي. قال لكم رواحوا ال fitness ياه ندير لكم سفاري. هاي حاكمه، الحمد لله يا ربي. هذا اللي بغينا بصحته، اللي ما بغيناش نبغوه. واللي شاف الفيديو يبارطاجي، ما كاش مشكل، ويبارطاجو ما كاش مشكل. خلو حبابنا يشوفوا باش يجوا يفيزيتو l'Afrique، parce que اللي ما جاش l'Afrique كاع ما كان لا امريكان لا l'Europe لا والو. Vive l'Afrique. اسمح لي، l'Afrique حاجة ثقافة عليا، ثقافة ما صراتش. 1 2 3، vive l'Algérie. افريقيا fort fort، حاجة روعه، طبيعة خلابه. اما اللي عنده les moyens ماذا به يجي، parce que ما تغيدحش. يا شوف لي، شوف شوف والله، ها والله الله يبارك ويسخر. فهم والو؟ لا، ها هاي ترى يحك ايه. علي، واش راك خويا؟ الاجواء عندك روعه هذه، ما عليه، روعه خويا، روعه. السلام عليكم، كي راكم؟ يقول لك هاي صيح امين. رشيد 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 رشيد، يو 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 يو، good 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 good. رشيد جديدي كي تاعنا، رشيد artiste. وي يو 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 يو، غادي نسمع ونحوسو. 1 2 3، viva l'Algérie. 1 2 3، viva l'Algérie. يو السفاري اسكينيا مع المغرب خويا، استغلوا المقطع هذه خويا. Oui. الزرافه خويا رانا معاهم، ما خصكش غادي تطيح. ها الهضرة الحلوه، يحيى علي الكبار، يحيى عرب الزينين، يحيى كينيا، يحيى اللي قلناه واللي ما قلناش. 1 2 3، viva l'Algérie. عيش la vie خويا، الموت لا وحده، خلينا نعيشو واللي جابها ربي مولاها خير ان شاء الله. عيش ولا ما تريش. السلام عليكم. On a rentré safari دروك، دخلنا parce que راهي c'est pas راهي 6:45 تاع معالي خويا. هادي la chambre لان كارينها، ها الله غالب ما عندناش الزهر. ها انا راه عايش la vie، تشوفوا. ها السلام عليكم منصور، هذه spécial منصور. اه منصور. منصور، نبغيك خويا ونبغيك بزاف، ما كاين لا دبي لا ربك l'Afrique. رانا في كينيا وغادي نقعدوا يومين هنا. والفقر. والاثنين نيروبي، نيروبي اوغندا، اوغندا كيليمانجارو، من بعد نتفرجوا ال partie ونهودوا زنزبار. بصح je sais pas، هذا المهبول راه يقول لي بلي نروحوا لزامبيا ونخمو. زامبيا. بصح انا مقود انا نروح. نزيدو سيمانه خويا. نزيدو 100 اورو تاع البي ونقعدو صاي. ياه نستغل اللقطة كي دايرة. ياه هذا في الليل غادي نباتو عند هذا 5 étoiles. راك تشوف الفيل وين راك تشوف الفيل؟ الفيل راه يشرب في الماء، هذيك تاع انجلترا تاع ما يشرب. انا le soir on fait un repas avec رشيد le guide، mister رشيد، مستر علي. نتعشوا اليوم، ça va aller، داخله بعضها، الحمد لله يا ربي. 1 2 3، viva l'Algérie. غدوه نبكروا à 6 du matin باش تشوفوا السبع والجماعة السفاري. Toujours مع رشيد، toujours معاه. Tout va bien، ماكله ياه حاجة اناقة، tu vois، oui، vrai اناقة. Voilà، c'est رشيد، voilà voilà. السلام عليكم خوتي، رانا في ياه grand parc، mais لقطة شابه كاع الخير لقيناها. راكم تشوفوا دوك جوج تاع غزالات، كيسموا داك الغزال؟ Comment on appelle الغزال؟ Antilope. Antilope هذاك. Et voilà. غيصيدهم ال guépard. مساكين، اي اي اي، غادي يصيدهم. Ça a hésité de quitter ou pas. Donc, on va attendre un petit peu. Lui, il s'est caché, le guépard. Super. لا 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 لا. Ce qu'on vient de voir. لقطة من الروعة الرافعة. نقالوا في اللقطة تاعه تاع غادي. But no, I didn't see him. صيدهم. Yeah, it is. He's there. He's waiting. Yeah, he's hiding now. He's sitting down. You see? Yeah, now he's coming maybe slowly, slowly. No, it's just sitting down. حتى غادي نصيدوها. Because it's looking for this one. Yes. Yeah. So he's coming maybe slowly. Maybe it's moving. It's now moving up. You see? It's up. It's up now, eh? Yeah, stand. Yeah. مساكين. وين راه هو؟ وين راه؟ You see where it is? Hara, he's hiding down. I see him. انا في ال parc تاع سافاري خوتي. East. Donc là, il y a des buffalo et des éléphants. Ici, ils viennent pour boire de l'eau. Voilà. Buffalo. C'est 480 km. C'est السفاري de كينيا هو الكبير اخوتي. صغير. Donc on peut voir ici. Ouais. Et les autres là-bas, c'est, je pense, c'est des petits. Je crois, oui. Voilà. Vous voyez? Là, c'est un troupeau. Je pense que c'est toute une famille. Donc là, ils se déshydratent. خوتي رانا في السفاري، شوفوا داك الحمار هذاك يسموه هذاك القمامة هذاك الغزال. الله يبارك، الله يبارك. شناهي هو هذاك البقرة تاعهم اللي بالحقيقة؟ Buffalo. Yes. And this one, I'm going to call them. That is الله يبارك. خلق الله ما يشاء، عايشين عادي. صافي راجلي. اسمح لي فور. الحمد لله علي، on est bien arrivé à Nairobi. والله الحمد لله. هذا amigo كينيا نيروبي. كينيا نيروبي. نيروبي on est bien arrivé، كلشي فات غايه. Ambassade هنايا ولا شنو؟ ديور les riches. ستيفان كيش. السلام عليكم، رانا في البرية la plage تاع مومباسا. نوصيو عليهم حاجه ما ستاش كلهم كبيره فايده حليب خويا. Voilà، شنو يقول هذا؟ طوبا بزاف كاع، حاجه ما صراتش كاع. الله يفوقها مليحه ان شاء الله. نحاول نشوف كينيا ان شاء الله السفاري اليوم، السفاري من نيروبي بعد اروشا بعد كاليمونجارو. بابا الحمد لله كلشي راه مليح. هايا افريكا فينا ناس ملاح، les Africains ناس ملاح يبحروا مساكين عادي. شوف شوف يعوموا مساكين. في الجيريا مساكين الحمد لله. 1 2 3 viva l'Algérie.